السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعين قناة كوم تيفي، تبارك الله عليكم وتحياتي لكم جميعا. وديما شعارنا الله الوطن الملك وعاش الملك وعاشت المملكة الإمبراطورية المغربية الشريفة، القوة المغربية الإقليمية العالمية، أحب من أحب وكره من كره. وديما في خطر أعداء الوطن سواء يكونوا من الداخل أو من الخارج. الموضوع ديال هذا الفيديو غادي نتكلم على التصريحات أو الاتهامات الخطيرة اللي وجهها المدرب ديال المنتخب التنزاني الجزائري عمروش في قناة الهدف الجزائرية المغرب. انا بغيت نعرف بحال دابا هذا المدرب هذا واش مدرب ديال كرة القدم ولا عامل ديال النظام الجزائري الشنقريحي التبوني. انا بغينا نعرف واش مدرب ديال كرة القدم ولا عامل. انا تيبان لي ماشي مدرب ديال كرة القدم ومدرب ديال المنتخب التنزاني، انا تيبان لي عامل وكيبان لي بوق من الابواق ديال النظام الجزائري. علاش؟ لانه ما كيهضرش باللغه ديال كره القدم، باللسان ديال كره القدم ديال الرياضه، لا كيهضر باللسان ديال الكبرانات الجزائريين، كيهضر باللسان ديال الاعلام الجزائري، كيهضر باللسان ديال الذباب الجزائري. لا والله انا في رايي الخاص انهزمت بالنتيجه، ولكن تعرف قوه الاتحاديه تاع واسمه تاع المنافس تاعنا، راهم قوه الان في افريقيا، قوه ضاربه يعني في كره القدم، فهمت. والانسان كل واحد وقته. احنا حبينا نلعبوا مثلا على الساعه 2 زوالا، لعبونا هما على 10 تاع الليل ولا 8 تاع الليل. هما الان هم اللي هم يعني كما يقولوا راهم يسيروا في الامور تاع الكره تاع افريقيا. هذا المدرب هذا طنزاني الجزائري عمروش بليد مع احترام سيدي، واخا ما قال شي حاجه على شي تحترم وما فيه ما يتحترم، انا تنحترمه، ولكن بليد. علاش بليد؟ منين تيهضر هاد البليد مثلا تيهضر وتيقول لك بان طلبنا من الكاف باش نلعبوا مع الجوج ديال النهار والكاف رفض، هذا بليد. بلا ما نقولوا بحال دابا مع من كان غادي يلعب ولا كان يلعب مع المغرب في المقابله اللي ربحناها امام تنزانيا ب2-0، وعندهم في تنزانيا، وعنده في تنزانيا كمدرب جزائري بليد، وقال لك كيطلب الكاف تلعبوا مع الجوج ديال النهار. الكاف رفضات، ومني رفضت الكاف قال لك المغرب يعني هو اللي كيختار الوقت اللي غادي يلعب فيه. لا، كاينه لجنه ديال البرمجه داخل الكاف هي اللي كتبرمج التوقيت ديال المباريات ديال المنتخبات ديال الفروق ديال كذا. يعني انت كمدرب بليد خاصك تكون واعي بهذا الشيء هذا، خاصك تكون فاهم هذا الشيء هذا. ولكن مادام انت مدرب بليد عامل بوق ديال النظام الجزائري، كيفاش غادي تكون فاهم هذا الشيء هذا؟ كيفاش غادي تكون واعي بهذا الشيء هذا؟ كيفاش غادي تكون كتفرق هذا الشيء هذا بان راه المنتخبات والفروق وكذا راه ماشي هما اللي كيختاروا التوقيت فوقاش يلعبوا؟ في حالة الا كانت شي حاجه ماشي هي هذيك شي ظرفيه شي قوه قاهره وكذا ربما نقولوا كذا، ولكن نتوما مستقبلين في الملعب ديالكم تنزانيا وكتطلبوا الوقت، بغينا نلعبوا مع هذا الوقت، راكم لاعبين مع الجوج، برمجه ديال الكار في تيرانكم. غير مهم خاصكم تدخلوا ديك النظريه ديال المؤامره وتبينوا بان المغرب الكولاسه المؤامرات سيطر على الكاف، كيتحكم في الكاف، كيدير اللي بغا، كيختار التوقيت هو، كيختار التيران هو، كيختار الجو هو، كيختار البحر هو، كيختار الهواء هو، كيختار كل شيء هو. وهايلي علاش دابا الفشل ديالكم ديما تحاولوا تعلقوه على المغرب؟ علاش دابا على حساب هذا التصريح؟ هو ماشي تصريح، هذا اتهام، لان لا علاقه ليه تصريح في اطار كره القدم ولا شمسين، لا علاقه ليه بهذا الشيء هذا. ولكن على حساب هذا التصريح ديال هذا عمروش
الجزائري البالي اللي هو مدرب ديال المنتخب التنزاني، غير على حساب هذا التصريح هذا تيقول الجماهير التنزانيه بان المنتخب التنزاني راه خاسر ومقصي من دور المجموعات في كاس افريقيا، راه مقصي على حساب هذا التصريح هذا. وحتى المنتخب الجزائري غيتخسر. علاش؟ لان اي حاجه كتعلقوها بالمغرب، الفشل ديالكم تتعلقوا على المغرب. خسرتوا بسبب المغرب، تعادلتوا بسبب المغرب، ما لعبناش في ديك الوقت بسبب المغرب. يعني هذه راه شي حاجه راه تسطير الهبال، فهمتيني. المغرب راه ما توصلوش، المغرب راه ما تلحقوش، المغرب راه صعيب عليكم، المغرب راه كبير عليكم. وهاد الاساليب اللي كتهضروا بها وتتهضروا عليها راه تتعيشوها نتوما وعشتوها نتوما ومازالين غادي تعيشوا بها نتوما. اما المغرب اللي كتطاولوا عليه وكتتهموه وكتحاولوا توسخوا له الصوره ديالو، راه كتوسخوا غير راسكم. علاش؟ لانكم نتوما موسخين في الفكر ديالكم، في القلب ديالكم. ما توسخوش المغرب، المغرب كبير عليكم وعلى امثالكم وعلى هاد الاتهامات وعلى هاد الشيء هذا اللي كتحاولوا تسوقوه. كبير عليكم المغرب بالعمل ديالو، بالواقعيه ديالو، بالمصداقيه ديالو، بالشفافيه ديالو، بالنزاهه ديالو، بالكفاءه ديالو، بالنجاح ديالو، بالعقليات ديالو، بالسياسيه ديالو، بالدبلوماسيه ديالو، بالرياضه ديالو، بكلش. المغرب صعيب عليكم، ما توصلوش. حنا كنقولوا ديك المثال ديال اللي ما كيلحقش اللحم كيقول خانزه. نتوما داكشي علاش كتقولوا هادشي هذا، حيت ما غاتوصلوش للمغرب، ما غتلحقوش للمغرب، ما غتكونوش بحال المغرب، ما غتكونوش احسن من المغرب. ما عمركم توصلوا لهذا الشيء هذا، ما عمركم توصلوا. نتوما لا علاقه ليكم لا برياضه ولا بالسياسه ولا بحتى شي حاجه. نتوما عندكم علاقه وحده، هو بالمغرب تحشيوه في اي حاجه، في اي حاجه. يعني انا مثلا نقول هذا المدرب الجزائري ديال المنتخب التنزاني اللي هو عمروش باليد، راه باليد كيطلب، قال لك الوقت كيطلب، هو معايش يلعب في الملعب ديالو بعدا وتيطلب الكاف، هو خصو يختار الوقت اللي يلعب فيه ويجي يتهم المغرب. دابا هذا مدرب، هذا واش هذا مدرب ديال كرة القدم ولا بوق من الابواق ديال النظام الجزائري ولا عميل ديال النظام الجزائري ولا شنو؟ هذا لا علاقه ليه بكرة القدم، لا علاقه ليهم هما بكرة القدم، لا علاقه ليهم بالواقع، لا علاقه ليهم بالعالم اللي تنعيشوا فيه. الشيء الجزائري لا علاقه ليهم بهذا الشيء هذا. وبالتالي شوف غير الشوهه اللي داروا في الكوت ديفوار. الجزائريين مشوهين سبحان الله العظيم، على دابا عجيبين، والله الا عجيبين، متوحشين همجيين، مع احتراماتي. هذه هي الحقيقه. حنا اللي تنشوفوا اللي شفنا في الكوت ديفوار، هادشي هذا اللي شفنا. غاديين كيحتقروا الايفواريين، كيهينوا الايفواريين. ماشي حشومه بحال دابا. هذاك الشعب الطيب، ديك الشعب العفوي، ديك الشعب الزوين، ديك الشعب فهمتيني، رغم الظروف اللي تيعيشها، رغم الفقر، رغم هذا فهمتيني، عايش السعاده وخالقها وكيضحك والشطيح وكذا مع المغاربه، هذا فهمتيني. وانتوما غاديين الهدف ديالكم، نتوما عملاء. نتوما الشيء الجزائريين اللي مشاو داروا هاد الشوهه هادي وهاد الروينه وحاولوا يشوهوا الكوت ديفوار، هادو عملاء ديال النظام الجزائري. علاش؟ هادو ما عندهمش علاقه بكره القدم، بحال هذا المدرب ديال طنزانيا اللي هو جزائري عمروش، ما عندهمش علاقه بكره القدم. هادو تيتخبعوا تا هما في كره القدم، ولكن هادو عملاء. اغلبيه ديال الجماهير الجزائريه عملاء ديال النظام الجزائري. علاش دابا هاد صوفيا بلمان ولا
سفيان بلمان ولا هذا الجزائر اللي مشاو بحال دابا كيحتقروا الايفواريين بديك الفيديوهات وبديك الصور وكذا، وكيبينوا الظروف ديالهم ماشي عيشه ماشي كذا، وكينوهم فهمتيني. علاش يوصلوا هادشي هذا؟ شنو هو الهدف؟ واش نتوما غاديين تشجعوا المنتخب ديالكم ولا غاديين تهينوا هاد الناس هادو، تهينوا الشعب الايفواري، تهينوا الدوله الايفواريه، تهينوها؟ علاش زعما؟ علاش؟ اذا هذه مهمه عندكم، والمهمه ديالكم هي بانكم تبينوا بان الجزائر جنه والجزائر ماشي جنه، وتقارنوا الجزائر بكوت ديفوار، لا مجال للمقارنه. ومع ذلك نتوما كجزائريين في دوله ديال الغاز والبترول خاصكم تقارنوا راسكم مع قطر والامارات والسعوديه وزيد، وانتم كتقارنوا راسكم مع الايفواريين، مع الشعب الايفواري، مع الدوله الايفواريه. ومع ذلك كيف قلت ما كيشدوش الصف، ما دايرينش الطابوات على المواد الغذائيه، على العدس، على اللوبيا، على الحليب، على الزيت، على الماء، على الغاز في دوله ديال الغاز، وخالقين السعاده مع راسهم، مع الجماهير المغربيه والجماهير اللي تما، وهذا اللي ضحك معاهم تيضحكوا معاه، واللي تواضع معاهم تيتواضعوا معاه فهمتيني. وما كاينش قراب الا نتوما فهمتيني. علاش هادشي هذا مهمه تعطات لكم باش تكذبوا على الشعب الجزائري، باش تكذبوا على الشعب الجزائري اللي شاد طابورات في دوله ديال الغاز والبترول، باش بينوا بان راه حنا رغم هاد الطابورات وهاد المشاكل وهاد الازمه الاقتصاديه والسياسيه والمعيشيه والرياضيه وكذا، وهذا وهاد الدل وهاد العار وهاد الشوهه وهاد الوسخ وهاد الروينه كامله، رغم هادشي علاش تحاولوا تبينوا بان حنا مزيانين، رغم هادشي اللي كنعيشوا راه احسن من كوت ديفوار. علاش تكذبوا؟ علاش تكذبوا على الشعب الجزائري مسكين اللي بحال دابا مكرفص؟ نتوما راكم مصوبين راسكم لانكم نتوما هادشي هذا كديروه في صالح النظام، ضروري غادي تكونوا كتستافدوا، هذه مهمه عندكم. ومخير فيكم مثلا تيجي من اوروبا، اذا نتوما مصوبين راسكم كتكذبوا على الشعب الجزائري مسكين اللي مدمر في الجزائر، اللي شاد الطابور ما يوصلوا حتى لرمضان، حتى لرمضان ان شاء الله عاد توصلوا النوبه ديالو باش يعمر قرعه ديال الغاز في دوله ديال الغاز، باش ياخذ الحليب في دوله ديال الغاز والبترول، يشد لك الصف على الحليب، طابور على الحليب، اللي الحليب تما خصو يكون فهمتيني غير كيتسيب كاع. دوله ديال الغاز والبترول حتى ما كانش عندكم الشركات ولا هذا، تجيبوا الحليب، تجيبوا الزيت، تجيبوا الماء، تجيبوا اي حاجه، كاين الدراهم ديال الغاز والبترول كاين. اذا نتوما مشيتوا تبينوا الكوت ديفوار بان مساكن كرفسين، مساكن عايشين المجاعه، مساكن مهمشين، مساكن كذا، وانتوما راكم بخير وعلى خير. ما بخير وعلى خير ماشي شي حاجه. الشعب الجزائري هادو الجزائري اللي مشاو لكوت ديفوار وحاولوا ينقلوا لكم هاد الصور غير باش يكذبوا عليكم، غير باش يغمقوا عليكم، غير باش تنساو المشاكل ديالكم وتنساو الطابورات وتنساو الازمه وتنساو السياسه ديال النظام الشنقريحي التبوني وكذا، وتنساو هاد المسائل هادو، وبينوا لكم الكوت ديفوار راه كذا وكاس افريقيا، ولكن راه ما عندهم حتى شي حاجه، وتقولوا راه ماشي حنا اللي تنعيشوا هاد الشيء هذا، لا غير نتوما اللي كتعيشوا هاد الشيء هذا في دوله ديال الغاز والبترول. غير نتوما ايفواريين ما كيعيشوش هاد الشيء هذا، رغم الفقر ديالهم والظروف ديالهم والمشاكل ديالهم تيعيشوش هاد الشيء هذا. الجزائريين اللي بصراحه ما عجبهمش الحال، لان السلطات الايفواريه حيدت لهم الهواتف وقلبتهم وزيرت معهم الشغل وكذا وتصرفت معهم بديك الطريقه، ما عجبهمش الحال. ولكن نتوما درتو علاش باش يديروا معكم هذا الشيء هذا، والصحافه ديالكم اللي ما خلاوهمش يدخلوا طردوهم وكذا داروا علاش. اذا نتوما درتو علاش؟ نتوما غادي لواحد الدوله
تشجعوا المنتخب ديالكم وجالسين كتسيئوا لها زعما فهمتيني. واش نتوما واعيين؟ نتوما واعيين؟ راه لا علاقه لكم بالوعي ولا بالانسانيه ولا بالواقعيه ولا بشي حاجه. نتوما عملاء ديال النظام، مشيتو باش تنقلوا هاد الصوره هادي فهمتيني، تشوهوا الايفواريين والدوله الايفواريه. هذا هو اللي بغيت نقول من هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله.